كوكو لي في جيسبر كو تكونوا ان شاء الله بخير. جيتكم فيديو جديده حبيت نديرها لكم اليوم على لا باليت تاع هدى بيوتي، ماشي لوريجينال مي لا كوبي تاع هدى بيوتي لا باليت. حبيت نهضر لكم عليها بكيسك صدت ريزلتا بزاف شابه من هاد لا كوبي تاعها، وقلت وعلاش ما نفيدكمش بهاد التجربه تاعي معاها. كما راكم تشوفوا تجي هكا، لي في لا باليت تجي هكا مكتوبه هدى بيوتي من الفوق. فوالا تجي هكا، حنحلها لكم باش تشوفوها من الداخل، باش تشوفوا هكا لي كولور تاعها. فوالا شوفوا لي في فوالا حنحلها لكم من الداخل باش تشوفوها بيان. فوالا هاي ليكم لا باليت تاعنا كما راكم تشوفوا كولور تاعها. فوالا هادو هما لي كولور تاعها، فيها 18. البنات هاد لا باليت لا تلاقيتو بها ماذا بكم ما تراطيوهاش، ما تقولوش بلي لا كوبي ماشي شابه ونشري. انا على بالي بلي تحبوا حاجه تكون لوريجينال خير، ماذا بكم الا لقيتو وعندكم جوغ قادرين تشرو واسمو نورمال ما فيها والو، واحد يفحشش روحو. مي كي تصيبي لا كوبي شابه وجوغ ماهيش زعما حاجه هكا وخلاص، نشريها. علاه ما نشريهاش؟ نورمال ما فيها والو، اون بليس لو بري تاعها ريزونابل. صدتها انا هكا قلت والله غير نجربها وعلاه لا ونشوف. لا بيغمونطاسيون، نهضروا على لا بيغمونطاسيون بيان سور. لي باليت احنا اللي همنا فيهم هي لا بيغمونطاسيون تاع لي كولور. لي كولور ما عندي ما نحكي لكم عليهم، سوا مات سوا لو بايتي، ما عندي ما نحكي لكم فيهم. لا بيغمونطاسيون تاعهم ماشي هذيك لا بيغمونطاسيون تاع واو، مي بيغمونتي. كي نقول لك ديريهم ما يتحركش لا كولور، ما تحركلكش جورني كومبلي، باسكو انا ما درت لكمش عليها فيديو حتى وين جربتها. ما يزغدلكمش لا كولور، ما تزغدلكمش كامل وجهكم، كونوا هانيين. لا تلاقيتو بها البنات ما تراطيوهاش. شوفوا لي كولور تاعها، راح نجرب لكم هكايا باغ اكزومبل. شوفوا جربوا هاد لا كولور وهادي، ونزيدوا هادي ونزيدوا هادي باغ اكزومبل. شوفوا لي بنات، شوفوا راكم تشوفوا البنات، شوفوا شوفوا كيفاه لا كولور تاعها بيغمونتي، صح بيغمونتي. لا بيغمونطاسيون تاعها لاباس بيها، ماهيش زعما صح شابه. فوالا شوفوا البنات هاي قدامكم راكم تشوفوا. حنسيي هكا باغ اكزومبل هاد لا كولور نمحيها، ها فوالا قدامكم باش نبرهن لكم ونبين لكم باللي لي كولور تاعها هاد لا كوبي بزاف شابين. شوفوا البنات اني نحبه نمحيها، ها شوفوا قدامكم، ها شوفوا البنات شوفوا لا كولور كيفاه جاتني في صبعي. هذا وقت اخر ما حبيتش تروح لا كولور. شوفوا باش تعرفوا باللي لا بيغمونطاسيون تاعها شابه. اون بليس تانيك لي كولور كيما راكم تلاحظوا لهنايا لي كولور مات تانيك بزاف شابين. عندكم هنايا لتحت كامل هادي لي كولور مات، فوالا حتى لهنا فوالا. ومن بعد هادوما منا لهنايا بايتي ولي كولور تاعها بزاف شابين. فيها لي كولور بليزيور بليزيور بزاف شابين. ننصحكم بها اذا صلتوها ما تعطيوهاش البنات. اما على البري انا شيتها 60000 نورمالمون ماهيش غاليه. فوالا حبيت ندير معكم هاد لا فيديو باش برك هكا نفيدكم بهاد لا باليت. الا لقيتوها في طريقكم ماذا بكم البنات ما تراطيوهاش. فوالا تجي كيما هكا.
ودوكا ندوز نهضر لكم على الهايلايتر اللي عندي ديزاني وانا نيوتيليزي فيه، ومش راح نبدلو باذن الله كما راكم تشوفوا. عبالي باللي قداش من وحده دارت عليه فيديو وقداش من وحده هضرت عليه. انا نهضر لكم عليه. هذا الهايلايتر رويال لوف. كما راكم تشوفوا يجي هكا. عندي بزاف وانا نيوتيليزي فيه البنات. كي تفتحوه من الداخل شوفوا يجي هكا كما راكم تشوفوا. انا ديجا قريبا نكملو. عندكم كات كولور لهنايا. انا عندي هنايا المارون، وعندي هاد لا كولور على قولوا جون، باسكو نتوما ما يبانلكمش لي كولور لا كام شويه ما تبين لكمش لي كولور بيان، مي هاد لا كولور جون، وهادي على الغاز، وهادي على الباج ماهيش تبان لكم بيان، مي فوالا شوفوا. حنحاول فوالا راح نحاول نوريكم لا كولور تاعهم. بعد هاد لا كولور بزاف شابه، بزاف هادي بزاف شابه البنات. هادي ديروها باش ديروا الكونتورينغ تاعكم هادي، ومن بعد انا نديرها هادي ندير بها الكونتورينغ. لا خاطر جايه بايتي لازم لكم ديروا فوقها. انا ندير فوقها فون دو تان بودر، ندير فوقها باش ما تبانش بزاف بايتي. ولا بيغمونطاسيون تاعها واو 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 واو. لا بيغمونطاسيون تاعها بزاف شابه. تشد لكم يعني ماشي فوالا. شوفوا البنات شوفوا باردون شوفوا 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 شوف البيغمونطاسيون تاعها فريمون فريمون حاجه واعره، فريمون حاجه واعره فريمون. شوف نزيد نوريكم هادي. شوفوا لي فيه فريمون حاجه واعره بزاف لا بيغمونطاسيون تاعها، وتشد لكم يعني. انا عندها شحال وهي عندي ومازال ما خلصتش، والهايلايتر تاعها بزاف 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 طوب، بزاف شباب. تحسوا روحكم صح راكم دايرين هايلايتر ويشد لكم لا جوني كومبليت. ما تقولوش باللي ما يزغطش ما بلاصتو، ما يزغطش صح ما بلاصتو. فوالا لي في حبيت برك نفيدكم بهاد لي دو برودوي اللي راهم عندي واللي نيتيليزيهم بزاف. كيما راكم تشوفوا رويال لوف تاع الهايلايتر. وما تنساوش هاد لا باليت هادي تاع لا كوبي تاع هدى بيوتي فريمون توب ولا غير توب يعني. لا كوبي مي حاجه شابه. فوالا لي في ان شاء الله نكونوا فدناكم يالو كان غير بشويه. ما تنساوش لايك الفيديو، وما تنساوش قولوا لنا الاراء تاعكم تحت في لي كومونتير هكا باش نعرفوا اسكو ورانا واصلين معاكم بلي فيديو تاعنا. اسكو عجبكم فيديو ما عجبكمش، وشنو الحاجه اللي جربتوها وشنو الحاجه اللي ما جربتوهاش. اسكو هذو لي برودوي اللي وريتهم جربتوهم خرجوا عليكم ما خرجوش عليكم، اللي هي قولوها لي في لي كومونتير تحت. ما تنساوش تابونيو في القناه تاعي راهي جديده، ولايك لايك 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 جيم كثروا لنا من لي جيم ان شاء الله. يعطيكم الصحه وتصبحوا بخير. سلام عليكم.